الله يعينكم يا شباب، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله رمضانكم مبروك، وان شاء الله كل عام وانتم حيين بالف خير. اشنو احوالكم؟ لبس عليكم؟ شنو ضربكم الجوع ولا كيفاش؟ رمضان سنة عاد الدنيا بارده وكذا، فما العطش لهم يحزنون. فيسع معناها التوقيت تاع رمضان من السحور للشقان الفطر، فهمتني، بدا ماشي وقاعد ينقص. ما تنساوش بالطبيعه اللايك والاشتراك في القناه. اي عاد ولاد 1700 مشترك، الله يرحم والديكم. تتفرجوا مشاهدات 3000 4000 وين 2500 3000 مشاهده 6000 مشاهده 4000. والمشتركين قداش 1700. معناها نورمال فيديو يتفرجوا فيه 4000 واحد ما يشترك فيه حتى حد. يلا يرحم والديكم، قبل ما يوفى رمضان خلينا نوصلوها 3000 مشترك. الله يرحم والديكم، ان شاء الله رمضانكم مبروك، ان شاء الله كل عام وانتم حيين بالف خير. بالطبيعه اليوم باش نحكيو على اخر اخبار المنتخب الوطني التونسي والملاعبيه اللي ينشطوا في البطوله التونسيه، وبعض التصريحات من الاعلاميين اللي عندنا ومن الصحفيين ومن المحللين الرياضيين. خلينا نبداو بالطبيعه الخبر الاول. يا سيدي، عمكم طارق دياب. ايوه، قبل ما نبدا الفيديو الاولاد، وقت رمضان وكذا ما عنديش الحق باش نتنمر على حتى حد، ما فمي ما نحلوش باش نعطيكم كان كهو الاخبار وراي بالطبيعه الشخصي كهو. لا كلام زايد لهم يحزنون. الله يرحم والديك والولاد، شهر رمضان وفضيل وكذا صايب علينا خويا، اللهم اني صايم، خلينا خويا صايمين، فهمتني، راهو صيام مش كان على الماكله والشراب كهو، على برشا حاجات خايبه. اوكي، عمكم طارق دياب شنو قال عن الجيل الحالي من المدربين التونسيين؟ يدفعون الأموال برجولية عطاها تاع شنو لا تقرأ لا تكتب. يدفعون الأموال لمقدمي البرامج التلفزيونية لتلميع صورتهم. ملاوينكم يا أخي، أنا راني كي نطلع نتكلم وننبح أنا في قداش من فيديو، قداش من فيديو هبطوا في الشان، ونقول لكم راهو يا الولاد راهو فما فلوس تحت الطاولة، فما تمكميك، فما تعكعيك، فهمتي، وبرشا الناس قالوا لي كيفاش تخرف انت. لا يا ولدي لا، معلم فيها فلوس الحكاية. يدفعون الأموال لمقدمي البرامج التلفزيونية لتلميع صورتهم. ما لوينكم توما؟ أغلبهم لا يعمل على تطوير نفسه بالشكل المطلوب. في عوض ما يطور روحه، لا يقول لك خويا باش نطور روحي نمشي نعاود نقرا وكذا ودرا شنو. لا بالطبيعة لا، خلينا نعطي فلوس تحت الطاولة لك المحللين وكذا اللي يطلعوا في التلفزيون وكذا، تو يلهوني ويطلعوني فيديو يردوني فيديو انترنور قوي. هذاك هو كيما الواحد اللي ما يحبش يريفز دوفوار نتاعو، غدوه عنده دوفوار نورمالمون يشد في الدرس ويحضر من قبل بنهار وقبل بنهارين يحضر وكذا. لا يشد فهمتي، يمد فوسكا ويقعد يكتب في الفوسكا هذيك صغيره يفسكي بها، فهمتي، ويمشي فهمتي الدوفوار ويفسكي فيها. ما كان شدوه ما شدوش هاكا سلكها، كان شدوه صاي كان بالضبط نفس الحكايه. بعضهم يكتفي بالجلوس في المقاهي او الظهور الاعلامي. شفت كيفاه يقعد في القهوه فبدي يسمع من عند ذاك وما عند ذاك، ولا في البلاتوات. يتجاهلون متابعه احدث اساليب العمل في كره القدم العالميه. قال الكره قاعده ماشيه وتتطور، اسلوب الانترنور يمشي ويتطور، هما فهمت كباركين نهار طول، يا يعطيو فلوس تحت الطاوله، يا يعرف شكون هذاك يطلع في الاعلام بجاه ربي يتكلم عليه بالباهي، خلينا نشد كيب ولا نشد جمعيه ولا اللي هو برجوليه تصريحاته فم والله عنده الحق. نشوف الخبر اللي بعده باش نعطيو حق الناس. الناخب الوطني السابق سامي عوجها يحشم يزي علولو. شنو هو تو يزي يحشم اي شنو يهديك ربي، اللهم اني صايم. باش نعطيو حق الناس، الناخب الوطني السابق سامي الطرابلسي جميعا نعلم انه لا يستحق تدريب المنتخب الوطني التونسي. هاي متفاهمين فيها هذه، ما الحكايه جبتها بكل صراحه. إلا أن من النقاط النقاط الإيجابية التي تركها في المنتخب هو تركيز عدة لاعبين ممتازين كانوا في السابق من المهمجين. وهنا نتحدث عن إلياس سعد الذي رأيناه تألقه مع سامي الطرابلسي، مع إسماعيل الغربي وسيباستيان تونيكتي ويان فاليري. تو بجا ربي السيد هذا مولا الباج ميركاتو تونسي، الله يرحم والديك. تو تحشمش على روحك، تو تحكي هكا تحشمش على روحك يا اخي. تونيكتي يا اخي مش خليه بناك برشا في برشا مقابلات، خليه بناك، وكي هبطوا فهمتني هبطوا بالزهر، هبطوا بالسيف عليه يلعب وقتها بن رمضان، فهمتني وقتها تضرب هبطوا بالسيف عليه. تو جاي تطلع تقول فهمتني من الحاجات الايجابيه. اسمع خليني ساكت انا برجل، اللهم اني صايم، خليني ساكت. اي يحشم اسكت اني سكت. حموده بن سليم ايوا شنو قال؟ بي اس جي اللي كور فيها سليم بن عاشور افضل من باريس سان جيرمان الحالي. هذا عرفتوه المثال هذا. مثلا انا مشيت شريت كهرباء، كانت عندي كهرباء بورش نعرفش انا، كانت عندي كهرباء بورش 2016 2017 فهمتني.
وجاء واحد اخر فهمتني مشى شرى بورش ما نعرفش انا 2026. نجي انا اللي كانت عندي كرهبه وبعتها فهمتني وفلست انا صحيح بعتها وما لقيت بها وين بعتها الكرهبه هذيك 2016 بورش 2016. بعد ما بعتها نجي للسيد هذاك اللي هو هبط بورش 2026 وقلت له اسمعني شفت الكرهبه اللي عندك هذيك بورش راه كنت عندي منها انا قبل اما شنو هو لونسيان القديم 2016 فهمتني اما شنو لكن 2016 خير برشا من اللي عندك هكيك بالضبط العمل هذا السيد حموده بن سليم قال لك بي اس جي اللي كون فيها سليم بن عاشور افضل من باريس سان جيرمان الحالي يسكت يا علول يزي اللهم اني صايم يزي هيا ترى كاو فك علينا خليش مازال توقع على شقان الفطر تو 12 غير 4 مازالوا 4 سوايع 5 سوايع كهو تو بكش نهبط فيديو بعد شقان الفطر تو تشوفوا العرض كيفاه تو خلي الله يرحم والديكم خلينا اخويا صايمين قال لك الصيام زاد مش كان على الماكله والشراب والدخان لا مع على الكلام المرزي وعلى التمانيك والتمقعير وكذا ودرا شنو كاو باه يا سيدي يقترب الظهير الايمن الدولي التونسي معتز النفاتي من الانتقال الى نادي يونغ بويز اي عاد طلعون لي كلمه تطلع كلمه زايده يونغ باه السويسري قادمه من نوركوبينغ السويدي بعد مفاوضات متقدمه بين الطرفين في انتظار الحسم النهائي قريبا. بالتوفيق خويا معتز النفاتي فبدي خويا ان شاء الله ربي يصبرك على اللي عملوا فيك سامي طرابلسي بالرسمي والله ربي يصبرك راهو ذاك تو راهو شاد شيء في قلبه غل كبير في قلبه من شرط سامي طرابلسي المدرب القدير المدرب التونسي سامي طرابلسي السيد الناس اللي ما تعرفش شنو عمل فيه سامي طرابلسي شنو عمل للسيد هذا وقتها في الكوبا راب السيد فهمتني عنده 24 ساعة مازال يكمل ماتش وتضرب فيه الماتش هذاك جاء عمكم سامي طرابلسي قال له تو تلعب يا سي سامي طرابلسي راني ما نجمش نهبط نلعب تو لا تو تلعب يا ولدي راني مازلت راهو عندي 24 ساعة راني مازلت كملت وراني مضروب يا ولدي شنو مضروب هذه شنو اللغة تحكي فيها اخي انت تفهم خير مني انا نفهم مسكولاتك اكثر من مسكولاتك منك انت فيها لا تو تهبط تلعب كاو هذاك سامي طرابلسي فهمتني قال لك تو تهبط بالسيف عليه يا اخي السيد قدم اداء كارثي حطه فهمتني في فم المدفع مع الجمهور الرياضي كاو باه هنشوف الخبر اللي بعده. بلال الفضيلي شنو قال انا ضد يجي خذيره يرشحني دور ثاني مونديال بعد ما عادش يحب يجيني في كأس افريقيا وعليه تو هذا تصريح بلال الفضيلي تو بجا فهمتوا حاجه انتوما شنو هذا انا ضدي يجي خذيره يرشحني دور ثاني مونديال بعد ما عادش يحب يجيني في كأس افريقيا علاش يا اخي هو كي يرشحك مثلا قولوا على سبيل المثال جرته هو ترشحنا للدور الثاني في المونديال اعطيني سبب انت معين باش هو ما يجينيش من بعد في كأس افريقيا ترى شنو ولا بجاي عاد خلينا صايمين الله يرحم والديكم هاي سي بلال الفضيلي شنو ركز عايش خويا يلا ارحم والديك باه برنامج المجلس اسمعوا فرجاني سياسي شنو يحكي اسمع رجعنا من جديد 2-0 لتراكتور كانت اول مباراتين الشامبيونز ليج ضد الشارقه قلت انه لو هاي المستوى نلعب به في الشامبيونز ليج ما راح نروح بعيد واليوم رجعت كلامي مو يعني انه هذا يعني انا اكيد موجود معاهم مع اللعيبه مع الاداره مع المدربين يعني كنا مع بعض غرافه يعني نتكلم بهالمستوى ما نقدر نروح لبعيد وهذا شفناه في الملعب ان كل الفرص كانت متاحه يعني كل النتائج كانت حليل يا ربي حني اللهم اني صايم كملتوا تفرجتوا عايزي فيها البركه مانيش باش حل جلختي باه والله برا تو واش باش يعدي هاي محمد علي بن رمضان تحصل امس على اقل توقيت بين لاعبي الاهلي في مواجهه الجونه وشنو المباراه انتهت بهدف ل0 لفريق القلعه الحمراء. محمد علي بن رمضان خذها 5.8 كأسوأ تنقيط في المباراه. اوكي سي بون نعدي حل جلختي لا ما تحل جلختك تعد اللي يكر عليك تعد باه. الدولي التونسي محمد علي بن رمضان يمر بأصعب فتراته هودي الفترات نتاعو عنده عامين هو يمر بأصعب فتراته مع زعيم القارة النادي الأهلي تراجع في المستوى وتنقيط مخيب لكن السؤال مطروح كيف سيواجه فريقه السابق الترجي الرياضي التونسي بهذا الأداء هل يستفيق في مباراة خاصة أم تتواصل المعاناة الله أعلم مانيش عارف أنا أما نعرفش أنا نصوره باش يطرشق في ماتش ترجي خلي يفطرها الناس الكل
هي راقد يجيكم مع في ماتش الترجي ويترشق ماركي بونتو ولا زوز بونتو. هاي سقاولكم انتوما يزي علول يزي. هاي عدي ما نحبش نتنمر على حتى جوار وما نقول حتى كلمه زايده وكذا. مروان تاج يتوقع فوز الملعب التونسي غدا على الترجي الرياضي. مرة طلعوا لي تو جماعة الترجي سبوني انا، مش انا اللي قلت. مروان تاج قال لكم هو رايه، هو يتوقع فوز البقلاوه الملعب التونسي باش يربح الترجي 1-0. مروان تاج راهو مش علولو، الله يرحم والديكم. مروان تاج قال لكم راهو الملعب التونسي هو اللي باش يربح في الترجي. اوكي هاكا بداية في السؤال عليك. نشوف الخبر اللي بعده. حسني الغربي يوسف البليلي يحاولوا يحضروه ماتش الاهلي. ابارامون ماتش الاهلي باش يكون حاضر يوسف البليلي بعد رجوع الاصابه، جاته اصابه قويه فهمتني. ان شاء الله ربي معاه، ان شاء الله ربي يوفقه، ان شاء الله الترجي تربح. خلال شهر رمضان المبارك يظل الدوري التونسي الممتاز الدوري الوحيد في شمال افريقيا الذي لا يزال يلعب مبارياته ليس فقط خلال النهار ولكن بالضبط في القايله. هي في القايله لسانهم تتمد مالا وينك. علاش؟ على خاطر اشتروا تيرانات فيهم مش الاضاءه فهمتني. يلعبوا لك فهمتي في رمضان وصايمين وفي القايله. معناها اش باش نقول لكم؟ خليني ساكت نتعداو اللي بعده. خويا الفيديو راه باش يطلع مقين شويه، الغالب فماش تفاعل مني وكذا خاطرني صايم. ثاني قلت لكم نهبط فيديو بعد شقل الفطر تشوفوا العرض كيفاه. مباراة الدربي ستكون الثالثة للمدرب المؤقت براكوني. هل تقوم إدارة الترجي بتثبيته في حال تحقيق الفوز الثالث على التوالي؟ الله أعلم. الترجي يستعد لمواجهة البقلاوة. أنا نصور الترجي بالطبيعة باش تربح. زيدوا طلعوا لي يقولوا لي أنت تحب الترجي. خويا أنا بالتوفيق للاثنين، يا الملعب التونسي تربح ولا الترجي تربح فهمتني، بالتوفيق اللي يلعب بالكدا. الهيشري اشنو قال لكم؟ الهيشري قال أن السيرة الذاتية لبوميل عادية وبإمكان الترجي التعاقد مع مدرب أفضل منه. طب بجاه ربي أخي اسمعوني، أنا فد منهم العباد اللي مثلا مشيت شريت حاجة جديدة أنت ومروح فرحان بها. تفرج الأولاد هاني شريت حوايج جدد تغص محلية سروال جين وسبادري وشريت سبادري أديداس. والله شريت أديداس. علاش شريت اديداس وانتي فرحانه ويجيك واحد ياخذ فهمتي قلبه اكحل فهمتي هاك جماعه كدنبار هذوكم والله عليه خديتو اديداس فهمتوني. عاد يجي يقول لك والله شبيك خديت اديداس عليه ما خديتوش نايك يا ودي خايب هذا ما لقيت ما تعمل بجاه ربي وانت تبدا فرحان نافع بيه دافع دم قلبك على كسبادري ذاك دفعت عليه دم قلبك. يجيك واحد ياخذ فهمتي هكاك يبركك يا والله كرك خديت نايك لا حكيتو فارغ هذا قداش سومو والله 890 دينار لا كي معلم يا ولدي فما نايك خير منه واحسن منه وب 300 دينار علاش دافع 890 دينار فهمتوا الفازات هذوكم هكاك بالضبط عمل. هنشوفوا الخبر الاخير. ايوا فما قانون جديد باش يطلع بارامون. شنو الفيفا تدرس قانون جديد باسم قانون بريستياني ولا شنو والذي سيعاقب اللاعبين الذين يغطون افواههم بقمصانهم او ايديهم عند توجيه الاهانات في الملعب. وتعرفوا ساعات في جوار في ما يلقى به وين يسيب فبدي يعطيها فبدي سبه كيما نعرف انا يستفز به اللاعب الاخر وخر يقدم ويعطيه في وجهه ولا كذا ويخرج ورقه حمراء ودرا شنو فهمتني. معناها فما استفزازات ابرامو فما قانون باش يصدر ما عندوش الحق يحط فهمتي يديه هكا على فمه ويتكلم باش ما تكبتيهش الكاميرا. الله اعلم عاد خبر صحيح غلط فهمتني الله اعلم. وصلنا لنهاية الفيديو، شكرا لكم على حسن المتابعة. كان عجبك خويا الفيديو حط لايك واشترك في القناة الله يرحم والديكم. راهو مش معقول 1700 مشترك والمشاهدات بالالاف هذه عمرها ما صارت في اليوتيوب. الله يرحم والديك خويا ماكش خاسر حتى شيء. اشترك في القناة ان شاء الله رمضانك مبروك ان شاء الله كل عام وانتم حيين بالف خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.